الحياة ان تقف حيث ما يريدك الله ان تقف، وليس حيث ما يريدك الناس. لا تخلي ابني واحد ما يسوى فلسين يستفزك ويطلعك من اخلاقك. لا تخلي ابني واحد من شو اقول لك، من اقل الناس شأنا يجي يطلعك عن اصلك الطيب. خلي اصلك هو اللي يحكمك. لا تخلي وضيع، اوف لو تسمعني، لا تخلي وضيع يجرك.